مرت 9 سنوات على الإبادة الجماعية التي تعرض لها المجتمع الأزيدي في شنغال في 3 آب عام 2014 على يد مرتزقة داعش الإرهابي بوحشية وهمجية شديدين، وتم القتل آلاف من النساء والأطفال وكبار السن وتشريد عشرات الآلاف وخطف آلاف النساء والأطفال وبيعهم في أسواق العبيد أمام مرأى ومسمع العالم بأكمله. تعرض الأطفال للإبادة الجماعية لثقافاتهم وهويتهم ودينهم واستخدامهم ضمن صفوف مرتزقتها في حرب الإرهاب. في القرن 21 وأمام مرأى العالم كله تم ارتكاب كل أعمال اللا إنسانية من القتل والاغتصاب والعنف وكل أشكال سياسات الإبادة الجماعية، وما زالت الآلاف من النساء المختطفات في عداد المفقودين. لقد تم تنفيذ سياسة الإبادة الجماعية والوحشية ذاتها ضد النساء الأفغانيات في آب عام 2021 من قبل طالبان بعد انسحاب الولايات المتحدة من أفغانستان، وأن خطة تسليم النساء الأفغانيات إلى إرهاب طالبان وكذلك تسليم نساء شنغال لداعش ليست إلا سياسة وإبادة ممنهجة والتي تنفذها مخططات قذرة للقوى المهيمنة ضد المرأة، وتريد تغطية إرادة المرأة الحرة بعباءة سوداء وإعادة المرأة إلى عصر العبودية. وبشعار ردا على إبادة المرأة نبني حياة حرة، وباسم التنظيمات والحركات النسائية في شمال وشرق سوريا نستذكر شهداء مقاومة شنغال وأفغانستان. إن رغبة أمل نساء شنغال وأفغانستان الذي يرونه في ثورة المرأة في روج آفا شمال وشرق سوريا. سنستجيب بكل قوتنا وآمالنا ورغباتهم، وفي سياق دعم الحملة التي ستبدأها KJK بين 3 و15 آب بسلسلة من الأنشطة والأعمال الداعمة ضد كل سياسات الإبادة الجماعية والعنف ضد المرأة في القرن 21 بالمقاومة والنضال. ستكتب تاريخ المرأة بأحرف من ذهب، وستفشل كل مخططات الإبادة الجماعية التي تمارس ضدها وتفرغها من محتواها. برنامج الحملة سيكون كالشكل التالي: أولاً، سنقوم بالعديد من الفعاليات على مستوى شمال وشرق سوريا. ثانياً، في 2 آب سيتم إشعال الشموع في جميع ساحات المرأة الحرة. ثالثاً، وفي 7 آب سينعقد منتدى باسم تنظيمات والحركات في شمال وشرق سوريا. رابعاً، وفي 10 آب وقفة احتجاجية لكل الأقاليم. خامساً، سيتم عرض سيمبوزيون عن أشكال في حديقة عامة. عاشت مقاومة المرأة ونضالها المرأة، الحياة، الحرية. مؤسسات وتنظيمات وحركات نسائية في شمال وشرق سوريا. 31/7/2023 جنجيانا آزادي.